مروش مروس. اني معي دلة بالهيل بهرها، والهيل يطلع عصافير نطيرها، واللي يلحن مواويله يغنيها. والله ما فجره. انا اتحلم حلو من يفسرها، اني معي دلة بالهيل بهرها، والهيل يطلع عصافير نطيرها، واللي يلحن مواويله يغنيها. انت تشاهد وانا بشهد معها ما انشهد. ناس ما تعرف تكلم مزيان سكاته. أبكنا من خنقتي ما لا نباسي، شاعر وقلبي على القاسي نقاسي، ما انتفض قلبي ولا نزلت راسي، والحقيقة ما نقول المثال يقول والله ما حكوا بي غير ناس عاجزين عن دروبي، والحسد يقضي على سود القلوب، والحقيقة الله يستر يمكن يخونني جندي هندي وانا اكره الهندي، بعد هذه ودي اشكرك يا فندي، والدروب يا لا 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 يا لا لا لا، في ذمتي خاطري زين. في ذمتي خاطري زين، ومرجعك بالغصيبة. بعد اسمع بعطيكم بيت واحد يا بس انصراح لكم ولا حذفناه عرض الهواء. احنا لو نقعد على ان الي والله لو تظهر الشمس نغني عليها ان الي كل ابونا ما هي مشكلة، مع احترامي للشعراء ترى انا ما هي بشاعر. ها ولا هي بمحاكه، كل واثق بنفسه يا اخوي، وكل قبيلة فيها حقها والله. ايه. بعد الاذن يا اصحابي وربعي وقادتي، ويا سيداتي يا انيسات سادتي، يجوز بها خطأ خارجه عن إرادتي، أقول الصحيح وكل طقه بتعليمه، قلنا تمسوا على خير، والمعذرة سوا.